الصيف، البحر، les pique-niques، وباش ما تحيريش وجدي هاد les croissants المقليين واللي قلبهم معمر بالشوكولا، بلا بيض، بلا زيت، بلا حليب. عجينه اللي راح تدعي لي عليها من قوة اللي هايلة. في ال bol تاع ال pétrin حطيت زوج كيسان فرينه، مغرفه كبيرة خميره وحده، سكر، 3 مغارف كبار تاع اللحظة ومغرفه صغيرة ملح. نلمهم ونعجن غير بنصف كاس تاع الماء. في الاخير نزيد مغرفه كبيرة زبدة طرية. خليتها تخمر 40 دقيقة وراح نفتح مستطيل القيس اللي تحبوا، المهم يكون رقيق. نقسم مثلثات، ومليح كي يكونوا طوال. راح نرولي كل واحد كي الكرواسون ونخليهم يخمروا نصف ساعه. نقليهم في زيت تكون سخونة ماشي مغرقه. النار لازم تكون قليله. ما تخافوش، يطيبوا لكم للقلب وزيد ما راحش يشربوا لكم كامل الزيت. كي نشوفهم تحمروا لي من تحت راح نقلبهم غير بالسياسة ونكمل نطيبهم. راح نفتح معاكم حبه وشوفوا وحكموا. كي يبردوا لي راح نعمرهم ب la pâte à tartiner تاع التاج، قوامها بزاف هايل. راح نعمر في la poche à douille باش يسهل لي الخدمه. نتقب كل حبه من تحت ونفوريهم بالشوكولا. دردرت عليهم sucre glace من الفوق وها هي ليكم النتيجه، croissant fourré بزاف بزاف هايل، البنه والخفه، واذا جربتوه راح تولوا غير تعاودوا فيه. الى وصفه اخرى ان شاء الله، سلام.